السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأخبار النادي الأهلي صباح اليوم السبت الموافق 23 من مارس. وأخبار مثيرة صباح اليوم للنادي الأهلي بعد إصابة إمام عاشور. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة، ونبدأ بالعناوين. مدة غياب طويلة لإمام عاشور بعد إصابته في مباراة مصر ونيوزيلندا. كل ما وصلنا حتى الآن من إصابة إمام عاشور، وهل يحتاج إلى تدخل جراحي، ومدة غيابه، ونتيجة الأشعة صادمة. وغياب إمام عاشور عن مباراتي سيمبا التنزاني ذهابا وإيابا في بطولة دوري أبطال أفريقيا. محمود عبد المنعم كهربا يتحدث عن تزوير عقده مع الزمالك وكواليس صادمة. وموعد مباراة تونس وكرواتيا اليوم في كأس عاصمة مصر الودية. نبدأ بالتفاصيل عن إمام عاشور، حيث اقترب إمام عاشور لاعب منتخب مصر والنادي الأهلي، والذي يهدد بالغياب لمدة 3 أشهر عن الأهلي بعد التعرض لإصابة بالتواء شديد في الكتف خلال مباراة مصر ونيوزيلندا أمس. وكشف الإعلامي أحمد شوبير أن مصدر بالنادي الأهلي رجح أن تكون إصابة إمام عاشور في حاجة إلى تدخل جراحي مثل التي خضع لها زميله في الأهلي المغربي رضا سليم. وقد أثبتت الأشعة التي خضع لها إمام عاشور لاعب منتخب مصر عقب مشاركته في مباراة نيوزيلندا إصابته بخلع ما بين مفصل الترقوة ولوح الكتف، وسيستكمل اللاعب الإشاعات اليوم، وسيتم عرضه على أحد الأطباء المتخصصين في إصابات الكتف لفحص اللاعب وتحديد حاجته لجراحة من عدمه. وقد تم التوصل والتنسيق بين الجهاز الفني الطبي وأيضا للمنتخب الدكتور محمد أبو العلا ونظيره في النادي الأهلي. ويحتاج إمام عاشور إلى فترة لن تقل عن 3 أشهر ونصف، وبالتالي تأكد غياب إمام عاشور عن مباراتي منتخب مصر الحاسمتين أمام بوركينا فاسو وغينيا بيساو في شهر يونيو المقبل في الجولتين 3 و4 من التصفيات المؤهلة لنهائيات كأس العالم في أمريكا وكندا. وأيضا سيغيب إمام عاشور عن مباريات الأهلي، وخاصة مباراتي الذهاب والإياب أمام سيمبا التنزاني في بطولة دوري أبطال أفريقيا. هذا وقد تم نقل إمام عاشور لاعب الأهلي ومنتخب مصر بسيارة إسعاف من استاد العاصمة الإدارية بعد إصابته بالكتف خلال مباراة منتخب مصر ونيوزيلندا التي تقام الآن. وغادر إمام عاشور ملعب المباراة في الدقيقة 26 من عمر اللقاء بعد تعرضه لإصابة قوية في الكتف أجبرته على مغادرة ملعب المباراة على إثر تدخل عنيف من مدافع نيوزيلندا. وقد تواصل أحمد جاب الله طبيب النادي الأهلي مع الجهاز الطبي لمنتخب مصر لمعرفة مدى إصابة إمام عاشور التي تعرض لها خلال الشوط الأول من مباراة منتخب مصر ونيوزيلندا. وقد استفسر طبيب الأهلي من نظيره بالمنتخب طبيب فريق المنتخب محمد أبو العلا بين شوطي المباراة على مدى احتياج اللاعب لعملية جراحية من عدمه. وقد أكد مصدر في الجهاز الفني لمنتخب مصر أن التشخيص المبدئي لإصابة إمام عاشور هي خلع في الكتف سيحتاج وسيخضع لأشعة مقطعية عقب ذلك اليوم للوقوف على حجم الإصابة، إلا أنه في جميع الحالات لن يلحق بمباراة منتخب مصر الثانية في بطولة كأس العاصمة المحدد لها يوم الثلاثاء. ولن يسافر إمام عاشور مع بعثة النادي الأهلي على متن طائرة خاصة إلى تنزانيا لمباراة الذهاب، كما سيغيب عن مباريات الإياب في القاهرة التي ستكون يوم 5 من أبريل المقبل. وقد بكى إمام عاشور بشدة متأثرا بالإصابة التي تعرض لها في الكتف بعدما شعر بأنه سيبتعد عن المشاركة في المباريات لفترة طويلة. هذا وقد تقدم منتخب مصر على نيوزيلندا بهدف نظيف بعد مرور نصف ساعة من المباراة التي أقيمت على استاد مصر بالعاصمة الإدارية الجديدة في افتتاح منافسات بطولة كأس العاصمة الودية.
المقامة بمشاركة 4 منتخبات مصر ونيوزيلندا وكرواتيا وتونس، وسجل هدف مصر الوحيد مصطفى محمد من ركلة جزاء احتسبها حكم المباراة بعد العودة للفيديو في الدقيقة 28 بعد تدخل عنيف ضد إمام عاشور لاعب منتخب مصر والنادي الأهلي أسفر عن إصابته على مستوى الكتف. وفي الدقيقة 23 تعرض إمام عاشور لاعب المنتخب الوطني للإصابة التي أسفرت عن مغادرته لملعب المباراة، وحل مكانه حمدي فتحي بدلا منه ليستكمل المباراة. وقد اختارت اللجنة المنظمة لبطولة كأس عاصمة مصر على لوائح المباريات التي انطلقت وتستمر حتى 26 من مارس الجاري، حيث يخوض منتخب مصر مباراتين فقط في كأس العاصمة ستكون أمام منتخب مصر، أما المباراة الثانية ستكون مع أحد طرفي المباراة منتخب كرواتيا أو تونس، وسيكون لتحديد الفائز بالمركز الأول. نعود إلى بعض الأخبار الثانية. وكهربا يتحدث عن تزوير عقده مع الزمالك، وقد كشف محمود عبد المنعم كهربا لاعب فريق النادي الأهلي عن تفاصيل أزمته مع ناديه السابق وحقيقة تدخله لإفساد صفقة محمد أبو جبل وانضمامه للقلعة الحمراء. قال محمود كهربا في تصريحات تلفزيونية: في عام 2016 خرجت إعارة لاتحاد جدة من نادي الزمالك، ومضيت على عقد لتمديد عقدي لمدة موسم إضافي، وكان لابد أن يوثق العقد بعد 30 يوم، ولكن تم ملء العقد من نادي الزمالك عام 2017 وتم توثيق العقد باتحاد الكرة عام 2018 بعد العقد بعامين، فتم زيادة 4 سنوات بدلا من سنة. وقعت على بياض من الحب والثقة، وحين وثق العقد كان مجدي عبد الغني مديرا للجنة شؤون اللاعبين، وأحمد مجاهد كان رئيسا للاتحاد، وكان يجب أن يحقق مجدي عبد الغني في العقد، ولكن وثقه عام 2018، ونادي الزمالك حين دفع جزءا من الرسوم وليس الرسوم كاملة، ولا بد أن تدفع رسوم كاملة لتوثيق العقد. وحين رفعت قضية بالاتحاد الدولي لكرة القدم أرسلوا لاتحاد الكرة هل عقد كهربا سليم أم لا، فرد مجدي عبد الغني وأحمد مجاهد أن العقد سليم 100%، ولون العقود كان مختلفا. وقال محمود كهربا: ربنا سيأتي بحقي في الدنيا والآخرة، وكنت بدعي وأبكي وأتحدث مع الله أنا مظلوم. ونفى كهربا ما يشاع عن تدخله هو وزميله محمد الشناوي لإفساد صفقة محمد أبو جبل للأهلي، قائلا: لم أفسد صفقة محمد أبو جبل، ولا علاقة لي أنا ومحمد الشناوي بالأمر نهائيا. أخيرا موعد مباراة تونس وكرواتيا اليوم، وستكون في تمام الساعة 10 مساء بتوقيت القاهرة، 11 بتوقيت مصر، على استاد القاهرة الدولي. ستقام المباراة على استاد القاهرة الدولي اليوم. وفي النهاية أشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.